عربية لغتي وفصحى والأمر لا يحتاج شرحا. كلمة كرهت القماش. فكرهت هذا الفعل نستخدمها من سمع يسمع، كره يكره، نقول كره يكره صحيح. ومصادره أربعة مصادر: كرها وكرها وكراهة وكراهية. استمعوا جيدا. كره يكره مصدره كرها وكرها وكراهة وكراهية. هذا هو فعل متعد، فإذا ذكرنا بعده الشيء تصبح مفعولا له، فنقول كرهت الشيء. كرهت فكره معناه مقت. الشيء الذي لا تحبه تقول هذا مكروه لدي. فكره يكره من باب سمع يسمع، ومصادره كرها وكرها وكراهة وكراهية. الشيء معنى مقته ونفرت عنه، مفهوم هذا؟ ولو استخدمتها من باب نصر ينصر، كره يكره، فيأتي مصدره كراهة وكراهية فقط، لا كرها وكرها، ويكون معناه عنئذ غير متعدد، معناه قبوح. قبوح كره يكره معنى قبوح، يعني أصبح قبيحا متقاربا إلى هذا المعنى. وإذا قلت كره الأمر لي معنى قبوح الأمر لي. نستخدم هذا الفعل من باب إفعال، فنقول أكره يكره إكراها، فعادة نستخدمها من باب إفعال، نقول أكره يكره إكراه معناه إجبار صحيح. وأيضا نستخدمها من باب استفعال، استكره يستكره استكراه. إذا لم تحبب شيئا فتقول أستكرهه. ومن باب تفعل وتفاؤل نستخدم من بابين، تفعل وتفاؤل، تكره وتكاره، ولكنه قليل. أكثر ما ترون هذا الفعل مستعمل من باب إفعال واستفعال من مزيد فيه. وبعض المصطلحات مشهورة وهي مكروه وهي مكروه وهي كراهة، مكروه وكراهة، وهذان مصطلحان شهيران ومستعملان في علم الفقه. نقول مكروه وكراهة تدل على جواز الشيء مع الكراهة. وأيضا تستخدمون تعبيرا من كره يكره، فنقول طوعا وكرها. طوعا معنى محبا شيئا، وكرها معنى نافرا عن شيء صحيح. فنقول طوعا وكرها. معناه أيضا طوع يعني إرادة، إذا أردت الشيء بإرادتك فعلت تقول بإرادتك، إذا فعلت الشيء عملت الشيء من إرادتك تقول طوعا. وإذا لم تفعل ذلك ولكن كنت مكرها بذلك تقول كرها. استعمل الله تبارك وتعالى هذه الكلمة بفروعاتها أكثر من 40 مكانا، وهو في معاني كثيرة، منها الجبر أو الإجبار، كما قال لا إكراه في الدين، يعني لا جبر في الدين ولا إجبار في الدين. وأيضا في معنى القهر، أيضا وردت في معنى المال. فانظروا جيدا، أنا لا أقول هذه المعاني من عندي، بل هذه المعاني ذكرها المفسرون. هذا الفعل في معنى القهر أيضا. مثلا لا يحل لكم أن ترثوا النساء
كرها معناه قهرا أشد من الجبر هذا هو أشد من لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها وهو أيضا في معنى التحريز والتدوير التحريز والتدوير إذا حرزت الرجل الإنسان على العمل مثلا قال الله تبارك ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء يعني لا تحرزوا لا تحرزوهن على البغاء البغاء معنى العمل الحرام الفعل الحرام وأيضا استعملت هذه الكلمة في معنى وردت هذه الكلمة في معنى الازدرار أيضا الازدرار مثلا الله تبارك وتعالى يقول إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان قلبه مطمئن بالإيمان ولكنه أكره يعني اضطر إلى هذا العمل صحيح وهو أيضا في معنى المنافرة صحيح في معنى المنافرة قال نفر عنه وأيضا قال عسى أن تكرهوا شيئا يعني معناه عسى أن تنفروا من شيء فهو خير لكم كتب عليكم القتال وهو كره لكم عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم فوردت هذه الكلمة هذا الفعل أكثر من 40 مكانا ولكنه في معان مختلفة منها هذه الخمسة التي ذكرتها. تفتح بالكتاب وأزهر بالآي أشرق زاكيا وتنور دوح كساه الطهر يا لجماله بمدارس التحفيظها قد أنور بمدارس التحفيظها قد أنور